هذه هي لحظة اغتيال الصحفي والإعلامي ليث محمد رضا اليوم في بغداد. الموضوع كان بس مجرد عراك بالأيدي، لكن بهاي اللحظة انسحب سلاح. ما أعرف، يعني قلة حياء، استهتار، ماكو مخافة الله. يعني مصمم انه يقتله، مو مثلا انه خوفه، لا لا لا، مصمم انه يقتله. يعني شنو اللي جبرك مثلا؟ شنو الشيء العظيم اللي صار واللي خلاك تظل ترمي ترمي الى ان قتلت للشخص؟ بما انه احنا بالعراق، فالشخص اللي انقتل راح يطلع مذنب والقاتل راح يطلع بريء. اهلا فيكم بالعراق العظيم. يصير تجربة ويصير كل شيء.